حبيت أشارك إخواننا المغاربة واحتفل معاهم بالفوز، وعقبال يا رب كده ما يحتفلوا بالبطولة. هعمل معاكم النهاردة البقلاوة المغربي. البقلاوة المغربي بنحتاج فيها ربع كيلو دقيق، معلقتين كبار من الزبدة، معلقة كبيرة من السكر البودرة، رشة ملح، 50 ملي مية زهر، 50 ملي مية باردة من الحنفية، وبحتاج نشا لفرد العجينة. طبعا بنخلط المكونات بتاعتنا مع بعضها، وبنزل عليها بالزبدة، وبفرك الزبدة مع دقيق، ببس دقيق بالزبدة كويس جدا لحد ما يبقى الخليط عندي زي الرملة. بعد ما بوصل للمرحلة دي بنزل عليها بمية الزهر. ممكن نستبدل مية الزهر بمية الورد لو حابين. بالنسبة للمية العادية ال50 ملي المية بنضيفها شوية بشوية، ممكن ما ناخدش الكمية كلها. طبعا في العجينة دي ما بعجنش فيها علشان ما تعملش عرق وتبقى مش حلوة معانا، فبلمها بس باطراف صوابعي. والعجينة دي تنفع عجينة تارت اذا انا مش هعملها للبقلاوة، لغاية كده هي تنفع عجينة تارت. بلمها مع بعضها وببتدي ادخلها التلاجة. انا ما خدتش المية كلها، خدت معلقتين 2 بس على حسب نوع العجينة. دلوقتي هجهز الحشوة. بنحتاج اي نوع من المكسرات، عليها معلقتين كبار من الزبدة ومعلقة كبيرة من السكر، واهم حاجة طبعا المكسرات تكون متحمصة كويس، وبحط معاها نقطة من الفانيليا. بعجنها مع بعض او بخلطها يعني مع بعضها كويس قوي، وبسيبها على جنب. طبعا ممكن انا مستخدمة هنا زبدة فيرم، ممكن انتوا تستبدلوها بزبدة بلدي او زبدة نيوزيلندي، الحاجة اللي انتوا حابينها. دلوقتي هبدأ افرد العجينة بالنشا وهنورقها مع بعض. بفردها لأقصى درجة، برقها جدا لآخر درجة. بعد ما برقها خالص للآخر بديها رشة نشا خفيفة، مكتروش نشا. بعد كده بتنيها بالنص وارجع اديها رشة نشا كمان، وبعدين اقفلها على 4. انا دلوقتي كده خلاص ورقت العجينة بالنشا، طبقتها على 2 ورجعت رشيت رشة نشا وطبقتها على 4، وفردتها مرة تانية وقسمتها 2. حطيت نصها في الصينية وهسويها كويس قوي، هسوي الحواف بتاعتها في الصينية كويس، وبعدين هنزل عليها بالحشوة. واهم حاجة ضغط الحشوة مع العجينة مع الطبقة اللي تحت. بنضغط جامد على الحشوة ونسويها حلو قوي عشان تاخد سمك وتبقى ماسكة كويس في العجينة. لما نيجي نقطع البقلاوة بتاعتنا تطلع مع بعضها قطعة واحدة ما تفكش. طبعا انا قبل ما ابدأ خالص البقلاوة شغلت على الشربات، والشربات بتاعنا هيكون شربات تقيل. كوبايتين سكر، كوباية مية، وقطعت معاها ليمونة كاملة. وبعد ما بتغلي بسيبه يغلي لمدة 10 دقايق. بحط معاه معلقة عسل جلوكوز وبطفي، وبحط شوية من الفانيليا، وطبعا ببرده لان البقلاوة بتخرج سخنة وهو يكون بارد. طيب دلوقتي حطينا الطبقة اللي فوق الوش وضغطت عليها ضغطة خفيفة، وبعد كده بقطعها بالطول وبعدين بالعرض. طبعا التقطيع على حسب ذوقكم، وحجم القطع على حسب برضو ما انتوا بتحبوا. انا قطعتها بالطول وبالعرض، وشايفة ان حجم القطع كده هو هيكون مناسب جدا. بتزينوا الوش فوق بتزينوه بمكسرات من اللي انتوا حشيتوا بيها. انا ما كانش عندي بصراحة فزينتها بكريز، قطع من الكريز. برضو على ما حطيت الكريز وكده كنت حطيت على البوتاجاز حوالي 3 معالق من الزبدة، سيحتهم وحطيتهم في المج ده علشان يبردوا شوية، يهدوا يعني، مش لازم تكون باردة، تكون هادية بس. بعد ما بخلص رص الكريز بوزع الزبدة فوق وش البقلاوة، وببتدي اميل الصينية في كل الاتجاهات عشان اتأكد ان الزبدة بتدخل بين العجينة وبعضها علشان تورق. هدخلها على الفرن شغال من تحت على 180 لحد ما تاخد لون. بعد كده بشغل الجريل مفيش دقيقتين وبطلعها سخنة وبنزل عليها بالشربات البارد. انا عايزة اقول لكم ان هي رائعة، لو جربتوها هتعتمدوها على طول عندكم ومش هتعملوا الجلاش نهائي. فيها قرمشة جميلة جدا، طعم الميكس بتاع مية الزهر مع السوداني رائع. يلا جربوها، وصحتين وهنا.
وألف مبروك لإخواتنا المغاربة.